مشاهدي الأنباء تيفي، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم صوت الناس. كاميرا الأنباء تيفي كتواجد اليوم في منطقة جديدة وهي منطقة الحي المحمدي. تكرفي سختي لي زامورتيسور ما هما بخير، الطوموبيله ماهويه بخير. غنطلبوا من المسؤولين الله يجازيهم بخير حيدوا لنا هذه الريحه، قتلاتنا وقتلات ولادنا. المشاش تيجيو من البطوار وفيران حشف. بالنسبه للتيرانات ديال القربادو ما كيستافدش منهم ولاد الشعب، كيستافد منهم اللي عنده الفلوس. هذا السوق هذا كيعاني من مجموعه ديال المشاكل. ما هذا السوق ما كنديو والو، ما كنوفروا منه حتى حاجه، احنا غاديين في الهلاك. اي حي شعبي في السرقه في اي حاجه. دابا واد مثلث ما كيشوفوش الناس، يتم جاي من التحت ولا من الفوق يضربوك. المسؤولين اللي داروا اخويا راه واش قارين واش ما قارينش، الله اعلم. نكذب عليك. بنادم كيتم جاي مكسيري كاع ما كتبان ليه بالليل. مشاهدي الانباء تيفي، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقه جديده من برنامجكم صوت الناس. موضوع حلقه هذا اليوم هاد الرومبوا هادي كتسبب في حوادث السير كثيره. نسمعوا اشنو قالوا السائقين ومستعملي هذا الطريق. خويا هاد الرومبوا هادي راه ما كتبانش، ما خصهم يصبغوا الطريطوار بالاحمر بعدا ولا يديروا شي لاسين باش تعود تبان هاد الرومبوا، حيت هي اصلا ما مصبوغاش. فهمتي؟ بنادم كيتم جاي مكسيري كاع ما كتبان ليه بالليل، فهمتيني؟ ما كتبانش. الحل ديالها خصهم يا اما يديروا لها شي تشوير طرقي ولا شي حاجه، ولا يحيدوها. كتسبب في حوادث، بنادم ما كتبانش ليه بالليل، حيت خصهم يا اما يصبغوها ولا يديروا لها شي علامه ولا شي بلاك. خاصو يدير واحد الفلاش، ضروري خاص يكون عنده واحد الفلاش باش الانسان يعرف راسو بان راه اتجاه الطريق كتيديريكس باش تبان. حيت دابا اغلبيه ما كتبانش بعدا اصلا، خصوصا بالليل على الاقل يكون الضوء، يكون واحد الضوء كليراج، يكون الضوء يكون مزيان. وكنطلبوا من المسؤولين باش يديروا الاعاده في النظر في هذا الرومبو هذه. خويا هاد الرومبو هادي راه ما رومبو ما والو، راه كتسبب غير حوادث السير. يعني راه خاصها تحيد، نورمالمون خاصها تحيد. كنستعملها يوميا انا. نورمالمون خاصها تدي وتجيب. علاش؟ كتزيد واحد شويه قدام كاينين الناس مبلاصين تما، كيبقى يوميا نسحام تما، يوميا مضاربه. علاش؟ على السحاب. الحل ديال هاد الرومبو هادي خاصها تحيد، والطريق هادي خاصها يا اما تدي يا اما تجيب، ما خاصهاش تبقى غادا جايه. المسؤولين اللي داروا اخويا راه واش قارين واش ما قارينش، الله اعلم. نكذب عليك. ما رومبا ما والو، هادي اصلا ماشي رومبا، هادي ما عرفناش شناهي. هاد الرومبا بانت لي انا مضيقه بعدا في الشانطي، وما الرومبا خصها تكون دايره. هذه جات مثلث ملي كيبغي يدور بنادم كيتزير تما، عنده واحد الزياره تما لاكوش، فهمتيني حبيبي؟ وراه كتوقع عرقله هنا. داري انا الحل ديالها هي تكحاز له ولا تحيد مره. واكسيد انا لقيتها راه هي باينه، راه الضرايب ديال الطوموبيلات راه فين باين. والمسؤولين اللي نقول لهم راه الهندسه راه ماشي هي هادي اصاحبي، خصها تكون رومبا صغيره على الاقل. شو دابا هاد الديرونجمون، انت كتهضر معايا شو واحد الديرونجمون كاين؟ ما كاينش واحد الفرق ما بين هذيك الرومبا على حساب داك الطريطوار اللي من داكشي جا مزير. دابا واد مثلث ما كيشوفوش الناس، يتم جاي من التحت ولا من الفوق يضربوك. هذا حديده ديما كيتسبب الحديده السير. والحيد هذا دار لي حيد، حيت المثلث ما داير والو. والمسؤول اللي غاديرينه لا حول ولا قوه الا بالله، ما خدامش هو. كيف ما تبعتوا معنا مشاهدينا، مستعملي هذا الطريق كيتشكاو بشكل كبير من هذا الرومبوا هذه كتسبب في حوادث السير كثيره. حنا املنا تلقى الاذن صاغيه من طرف مسؤولي منطقه الحي المحمدي، وبهذا كنودعوكم على امل نتلاقاو بكم دائما في حلقه جديده من برنامج صوت الناس. السلام عليكم. باش يوصلك جديد فيديوهات الأنباء تيفي، تابونوا معنا في لاشين يوتيوب وفعلوا الجرس.